صباح الخير. اليوم ان شاء الله غنبارطاجي معكم الروتين الصباحي ديالي. كنفيق كنيطوي وجهي كنبروسي سنيناتي وديريكتومون كوزينه. وفي الكوزينه بطبيعه الحال غادي نحضروا الفطور ديالنا. وبالنسبه للفطور كل نهار شنو يكون متوفر وعلى حسب كل نهار شنو نكونوا مشهيين. بعض المرات تنفيقوا ما تنقدروا ناكلوا حتى شي حاجه. فاليوم فضلت انني نصايب واحد الساندويتش بطوست وكذلك بالجبن. هاد الجبن اللي كيجي هكا في البواط يعني جبلي. ودرت معها كذلك واحد شرائح ديال الجبن مدخن وشرائح ديال السوريمي. صافي جمعت الجهات بجوج بهم ودرتهم في طيفال باش هكا يتحمروا لي من الجوانب ديالهم بجوج ويجيو غريي زوينين، كيجيو مقرمشين، كيجيو المهم كيعجبني انا يكون خبز محمر بحال هكا. صافي ها هو النص ديال الفطور ديالنا دابا راه واجد. كنقطعو كنحطو في طبيسيل وغادي نزيد معاه دي مورسو ديال الخيار مع دي مورسو ديال المطيشه. منها منظر ومنها مفيده للصحه ديالنا. كنعرفوا كاملين الخضر راهم صحيين وزوين اننا ناكلوهم واخا غير هكا دي بشي مورسو ماشي مشكل. وجينا نحضروا القهوه ديالنا. بالنسبه للقهوه ديالي فغادي نحضر كابوتشينو لي ديرنييرمون وليت كناخذو من نسكافي هكا واجد. كيجيو لي زانغريديون كاملين في لو ميم تيب. كتحتاجوا تضيفوا عليهم فقط السكر والماء طايب. ما كتحتاجوا تضيفوا لا حليب لا حليب مركز محلى حتى شي حاجه اخرى. والقهوه ديالكم تتكون واجده. وبالنسبه للسكر فديغنيغمون وليت كنستعمل السكر الاسمر. صراحه هو صحي اكثر من السكر الابيض واخا ما كتحسوا لا بمذاق مختلف لا حتى شي حاجه. نفس المذاق نفس السكر ديجا عادي حلاوه وصافي، ولكن تيبقى صحي اكثر. وصافي هذا هو الفطور ديالي. وما نساوش ناخذ واحد الكاس كبير من الماء حيتاش الماء راه واحد العنصر اللي اساسي ناخذوه يوميا. وبالنسبه للكور ديالنا فضروري اننا نرطبوه بالماء. فطرت وساليت ومشيت لاماشين درت فيها الحويجات باش يتصبنوا. كنستعمل هاد لو ليكيد ديال اوموماتيك اللي كيجي فيه حتى منعم الاقمشه كومفورت. بالنسبه لي ديالو صراحه زوينه بزاف. مي دوماج ما تبقاش في الحويجات يعني فاش كينشفوا راه ما تبقاش فيهم ديك الريحه نهائيا. وبالنسبه للكلاج ديال لاماشين فديما تنستعمل سوبر كويك لان الحويجات كيكونوا نقيين خصهم غير تشليله خفيفه. وكندير لهم هذا الريكلاج حتى نشفيه غير نص ساعه. وبالنسبه للتمبيراتور تندير كولد حيت ما كنفضلش الماء سخون نهائيا في التصبين. تنحس انه تيخسر الحوايج وعلى وجه الخصوص الحوايج ديال الصوف صراحه تخسر لهم لاطاي ديالهم وتيتهشكروا بمعنى اخر. خليونا كاينه الصبن ونمشيو نقراو كتاب مميز بالاصفر. بالنسبه لهذا الكتاب صراحه زوين فيه اقتباسات ديال كتاب عالميين عرب او اجانب. زوين بزاف. الا قريتوه غادي تحسوا انه كيلمسكم من الداخل ديالكم فنصحكم انكم تقراوه. دازت نص ساعه ديالنا وسالات لا ماشين. بون غادي نمشيو نجبدوا الحويجات باش نشروهم ديريكتومون. خديت واحد الدوش. بالنسبه لهاد البيجامه خديتها من شيئين. شاركتها معكم في الاولد شيئين الفيديو اللي نزل مباشره قبل من هاد لا فيديو. صراحه زوينه بزاف. شاركت معكم الاراء ديالي في لي زارتيكل اللي توصلت بهم وكلشي المهم خليكم الفيديو في صندوق الوصف. هنا بغيت نبارطاجي معكم هاد الكرايون اولا هاد لي بلاينر ديال ايسونس ريفيرونس 02 هابي. صراحه زوين بزاف وحتى لو بري ديالو ريزونابل. المهم هذا ما كان سيادي. هنا غير باغا نبارطاجي معكم لي برودوي اللي كنستعمل في لو دوش ديالي. ابري خرجت صراحه من الدوش خرجت شويه الموش ديال الجوع ففضلت انني نصايب واحد البلا ديال لي بات حيت هو احسن خيار اللي غيتحضر دغيا. درت معاهم المايز درت معاهم شامبينيون والطون ديال الزيت ميكسيت كلشي والبلا ديالنا اللي غنتغداو به واجد.
فبغيت نصايب معاه واحد الموخيطو اللي كيجي صراحه زوين وساهل، تقدروا تحضروه في ميم با 2 دقائق تيكون واجد عندكم. كناخذوا الكاس اللي غادي نحضروا فيه العصير ديالنا، تنديروا فيه لي كلاصون، كنديروا شرائح ديال السيترون وكنديروا وريقات ديال النعناع اللي عندنا. هنا راه ما بغيتش نكثر من الثلج حيت صراحه بدا الجو تيبرد، ودرت داك الثلج غير حيت المون هذاك مخليها برا الثلاجه، فدرتو غير باش نادابتي ديك الديغري ديالها ما تكونش سخونه وما تكونش بارده. صافي هنا استعملت 7 اب كيف ما شفتوا، شوفوا تبارك الله الخير كيفاش فاض. تقدروا تستعملوا حتى سبرايت هي كتجي زوينه. ودرت من الفوق واحد رشه خفيفه ديال السيرو ديال النعناع، صراحه تيجي زوين بزاف، كيجي رائع. جربوا وردوا عليا الخبر، قولوا لي كيفاش جاكم. من بعد ما تغديت كان عندي شي تقضيه اللي ما مقاداش، فنت باش نقاد كل حاجه في بلايصه ونحيد عليا هاد الروينه هذه اللي عندي هنايا. صراحه هاد النسكافيه هي اللي فطرت بها زوينه بزاف، الا لقيتوها غير خذوها غادي تعجبكم انا متاكده. عندي هنايا هاد السكر البني اللي قلت لكم تجي صراحه بواطه صغيره ولكن فيها من الداخل بزاف ديال لي تيوب ديال السكر، كيجيو هكا انديفيدويل كل واحد وراسو. صافي قاديت كل حاجه في بلايصتها. وهنا عندي هاد التيغوار هذا اللي درت فيه لي ساشي ديال اتاي، غادي نقاد فيه هاد لي ساشي ديال السلطان، صراحه زوينين بزاف هادو، كتبان فيهم هما يعني اتاي بحال كتبان في اتاي ليلي، يعني زعما تاخذوا قبل من الناس وفريمون راه كيرخي، الا خديتو كل ما تنعسوك تحسوا براسكم هكا مرخيين. صراحه زوين حيت فيه اعشاب لي زوينين، ها هو كيف ما كتشوفوا، فيه نعناع، فيه عرق السوس، وفيه حتى اللويزه. بون كيجيو بحال هكا هما ديال السلطان. صافي قادينا هادشي اللي كان خصو يتقاد، غنحطو هادشي في بلاصتو وغادي نمشي نقاد هاد الستيكرز اللي خديتو من شين. صراحه زوين، تيجي في الثلاجه زويون. مهم هنايا كنت كنقادو عنده واحد الطريقه سبيسيال ديالو باش كيتقاد، واخا هي ساهله غير خصكم تكونوا كتصايبوهم نتوما على بال، يعني باش تكونوش كتصايبوهم وانتم ملهيين اولا شي حاجه، لان فريمون سونسيبل تقدروا تقسموا كيفاش كيجيو ملاصقين مع بعضياتهم. صافي كيجي الشكل ديالهم بحال هكا، صراحه عجبوني، تيجيو كيوت، كيخليو لك الثلاجه تبان كيوت وزويونين بصراحه. صافي تيبقاو بحال الطاطواج، ما تيبانوش انهم ملصقين، فهمتوا، كيبقاو بحال اللي مطبوعين في الثلاجه. المهم عجبوني، نقدر نزيد منهم دي ستيكرز اخرين اللي نلصقهم هكا في كوزينه. كان هذا هو الفيديو ديالي اللي فيه روتين صباحي ديالي. نتمنى ان هنا الاعجاب ديالكم، وما تنساوش انكم تدعموني الى عجبكم الكونتوني اللي كندير. ما تنساوش انكم تبارطاجيو مع الشين يوتيوب.